ما يمكنش هاد الكيكه اولا هاد التحلية شحال بنينه وغتنال الاعجاب ديالكم، اقتصادية ورائعة في المذاق. واحد البيضة، سكر سنيده، عندي ال sachet ديال ال vanille، كنخلطو كنضيفو الزيت. الفيديو بالتفصيل راه كاين في القناة. وغادي نضيفو الدقيق وغادي نضيفو الخميره وبودره الكاكاو. كنخلطو كلشي، كنغسلو على قوام اللي كيجي خفيف نوعا ما. كنخويو الخليط في هذا ال moule وكندخلوها الفران. من بعد ما كتبرد كنسقيوها وغادي ندوزو باش نحضروا الطبقة الثانية اللي فيها ال flan، الحليب والنشا. ومن بعد ما غلات لينا وسكر سنيده، كنضيفوا لها واحد اليوغورت بنكهه الشوكولاطه وكنخويوها على الطبقة الاولى ديال الكيك. ومن بعد واحد الكناش خفيف وساهل اللي كيحتوي على الشوكولاط ودانون، وكنديروا طبقه هكا من الفوق وكنزينو هكا بالشوكولاط vermicelle وكنخليوها حتى كتبرد، عاد كنقطعها معكم على هذا الشكل.